Bonjour, ça va tout le monde؟ J'espère que tout le monde va bien. Alors, اليوم واش جينا نديرو؟ جبت لكم وصفة، je crois que تعرفوها déjà، و la façon اللي انا نديرها بها، genre على طريقتي. درت la pâte feuilletée، درت فيها 500 grammes de farine، درت فيها 2 cuillères تاع خل، ودرت فيها 4 cuillères تاع زيت، bien sûr الملح، وخلطتها شوية في ال pétrin وبديت نزيد لها في الماء حتى اللي تلم روحها. و c'est normal ما نديروهاش بزاف طريه، نديروها شوية شاده روحها باش ما تغبناش في الحل. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted. درك après اللي تلمت لي راح نخليها 10 minutes à un quart d'heure تريح، نعاود نولي نحلها معاكم. Voilà، après اللي ريحت درك نحلها، غادي نحلها، نسيي نحلها le maximum باش تجيني رقيقه ونرابي فيها، نرابو الزبدة تاعنا. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere. Voilà، après اللي حليتها درك راح نرابي الزبدة، هاد la margarine تاع la spéciale pâte feuilletée تاع ال feuilletage. نسيي نحل كاع le même niveau، شوفوا كيما هاك. ودرك نروليها، ندير un rouleau كيما راكم تشوفوا، روليها كيما هكا. انا parce que support تاع التليفون خسر لي، c'est pour ça ما نقدرش نشد ونخدم en même temps. هاني روليتها كاع، ودرك واش ندير؟ نحلها. درك ندير نحلها rectangulaire، نحلها مستطيل، نحلها على شكل مستطيل. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy? Voilà، après اللي حليتها درك واش ندير؟ نطبقها على زوج، النصف الاول والنصف الثاني نديره فوقها، la deuxième partie. Voilà et hop et voilà. درك غادي نعاود ندير la même chose، غادي نعاود نحلها مستطيل rectangulaire، ونعاود je fais ce que j'ai fait la première fois، نعاوده la deuxième fois، la même opération pour une deuxième fois. Voilà، نحلوه مستطيل ونعاودو نديرو الجهة الاولى، نعاودو نديرو فوقها الجهة الزوجة ونبلعو. شوفوا voilà. ونديرو la deuxième ونبلعو et c'est bon، la pâte تاعنا واجدة هكا. C'est bon، هكا راهي واجدة la pâte تاعنا. Elle est vraiment facile وصدقوني نتيجة 100% ناجحة. وماذا بينا نقطعو بخدمي اللي فيها هكا المنشار تاع الخبز. Voilà، كيما انا غادي ندس في ال congélateur ونخلي juste واش راح نسحق اليوم. نعطيكم un conseil، كي تخرجوها من ال congélateur الا درتوها ماذا بيكم attention، pardon، attention تخلوها برا. كي تخرجوها من ال congélateur tout de suite ديروها في الفريجيدير، خلوها في الفريجيدير حتى اللي تخدموا بها باش تخرجوها. وتقعد حتى ل 3 mois في ال congélateur، ما تخسر ما تفسد ما يصرى لها حتى حاجة. Voilà، هادو انا غادي نزيدهم في ال congélateur هادو، والاخرين راح نخدم بهم. Voilà، après لي ريحت لي غادي نحلها. Elle est vraiment facile، ما تغبن ما والو. Voilà، انني نحل فيها le maximum، راني نسيي نديرها رقيقه، وانتم لكم الاختيار وتنجموا تشكلوا بها شحال من حاجة. انا راح نوري لكم درك درت بها deux sortes de salé ب la même farce. دروك راني ندير في des bandelettes كيما راكم تشوفوا باش ندير بهم des cornets. Voilà، شوفوا كيفاش نخدم بها على هاد الطريقة. تبغوا ديروهم كبار، انا درتهم على حسب انا واش يساعدني، انا هكا déjà بزاف، وانتوما تبغوا ديروهم حتى الفوق، ديروهم طوال ديروهم bien sûr. انا راني نشدها من الفوق غير بشوية، ما نتوما تبغوا ديروا blanc d'œuf ديروا blanc d'œuf، راني غير نشمخ صبعي بالماء ونشدها به من الفوق وما نتحلت لي ما والو، ونكمل بنفس العملية حتى لي نكمل كاع la pâte اللي عندي. وكي نكمل نديره يطيب bien sûr. نروح نوجد en attendant la farce تاعي. درت في المقله شوية زيت، درت شوية بصل، ملح وحرور يتقلوا مليح مليح، وزدت عليهم la viande hachée باش نقليها معاهم، c'est tout هذا ما درت فيهم. وعندي déjà la béchamel راني déjà خدمتها ودايرتها dans une boîte في الفريجيدير، درتها la veille ونخلطها مع la viande hachée تاعي كي طيب. Et voilà، و la farce راهي واجدة، وانتم لكم الاختيار في la farce واش تبغوا ديروا. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? Et voilà, نخلطو la béchamel مع الكفته مادام راهي سخونه باش la béchamel تطلق مليح. و les cornets, après les taboulés, راح نعمرهم ب la viande hachée وال béchamel. Voilà, نعمر كاع la quantité اللي عندي. وهنا واش راح ندير؟ غير ال fromage, portion, un petit morceau منه. الا عندكم تاع les tartines, c'est encore mieux. ندير ال fromage وندير في ال fromage râpé. انا فات لهم الطياب شويه les cornets، بالك راكم تشوفوا، راكم عارفين رمضان والصيام والتعب، والله غير خليتهم حتى شميت الريحه. راهم سخونين. ونروحو نشوفو الطريقه الثانيه اللي درت بها، واش الطريقه الثانيه اللي حضرت بها la pâte feuilletée, un autre salé, pardon, كيفاش درته. Et voilà la deuxième façon اللي درت بها la pâte تاعنا. Un deuxième modèle. نحلو bien sûr la pâte تاعنا، حليتها على الطول وقطعتها ب un carré. Voilà كيما راكم تشوفوا درت des carrés هكا. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere. وحده نخليها normale و la deuxième راح ندير لها بهاد le rouleau، واللي ما عندهاش هاد le rouleau تقد دير غير بخدمي genre un dessin من الفوق. تبغوا ديروه محلول، تجي من الفوقه محلوله، genre هاد الحلات ديروهم نيشان genre حتى لتحت، كيما انا نديرها juste شغل غير زواق من الفوق، ماشي vraiment حلتهم. وانتم تبغوا تحلوهم حلوهم، même تقدروا تخدموا قلت لكم بخدمي تخدموا normal. Voilà انا واش راح ندير؟ ندير le blanc d'œuf avant باش تلصق لي الفوقانيه، وندير la farce تاعي. Voilà وندير la farce، وقلت لكم كيما قلت لكم la farce نتوما واش تبغوا je ne sais pas, aux légumes, تبغوا poulet, تبغوا poisson, تبغوا واش ما تبغوا. وندير هذه اللي قلت لكم من الفوق. Voilà هذا ما كان، تجي بزاف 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 بنينه، صدقوني ولا اروع. نكملوا la quantité اللي عندنا بنفس العملية ونديروه في ال four يطيب. Bien sûr شعلته من قبل على درجه حرارة 180، وهذه هي النتيجه. شوفوا كيفاش يطلع، شوفوا كيفاش يولي، صدقوني résultat 100%، بزاف بزاف بنين. درت un petit cœur pour mon fils. وهادو هما les salés تاوعي اللي حطيتهم وقت الاذان. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، الى عجبتكم ما تنسوش ديروا j'aime وديروا abonner، والى وصفه اخرى وفيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء، bye bye.